السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، متابعي قناة وصفحة سلالة الدمع الملكية. إخوان، عندنا 13 حولية مليحة، راس السوق المليح ديال المليح، اللهم بارك، حاجة مليحة الله يبارك. هذا 4 يعني échantillon، دابا غنخرجهم كاملين، يعني غنخرجهم كاملين باش تشوفوهم إن شاء الله. المهم راه كاينة 13 حولية مليحة الله يبارك، والضرر يعني دافعات الضرر، كاين اللي كترخي كاين اللي باقي. هادي راه كترخي، هاد القضية راه كترخي. المهم كاين اللي كترخي كاين اللي باقي. المهم الضرر garantie ان شاء الله، راه ال garantie كاع 100% ان شاء الله. راه المليح ديال المليح اللهم بارك. اللي بغاهم يتواصل معايا في النمرة ديال 06 65 60 34 87 او على الواتساب 06 43 52 10 75. اللي بغاهم مرحبا، راه كلهم حاجة مليحة اللهم بارك، حاجة مليحة الله يبارك، حاجة واقفة ووافيه تبارك الله. هادشي اللي كاين الاخوان، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.